وانا داعش. شي مال غيرك عود مالك خلقي. شو بيتكم يحسبني مثل البيبان والباب يحسب كفي مثل السرجة. وقالوا مصور قلت هذا المقصود، وانت مريت وقلت هذا دم. لو مطلوب دم وفيته وافتكيت، بس مطلوب عيشه. وطلع من البيت ويقول لك طبيبك قلل التدخين، وانت تقلل من الخوف على الباكيت. وباكر يفرغ الباكيت والماعون، ودور لك شريف يداين المديون. رجعت نفسك قبل لا ترفضني، ما فكرت لو رحت شي عوضني. حتى القدر وياك ما يلعب دور، من يمك تصحيني وتمرضني. الله الله. والكاتب الله يصير يصير، بس مو وياك. بحكاية عن الكاتب الله تحبني. الله. وحتى من اريدك شاهد عارف، وتعرفني ما ازعل حفظ. وانا داعي ما تنزل مش قلت يا مال غيرك. حظ امه صار شبعت قلت له روح.